السلام عليكم شباب. حسين بس كده. بس كده. حياهم الله شباب، اهلا وسهلا بكم. حياك الله حبيبي مصطفى. بس كهرباء بعد خير بالشكل هذا عندنا. مصطفى حبيبي حياك الله ومية هلا. شباب شاركونا البث يوم الاحد، تجمع هنا رايدينا، رحم الله والديكم، مقابل هيئة حي الشعبي. رحم الله والديك، مشكور اخوي. الله والديك. حياك الله ابو محمد، 100 هلا. صادق ليه الضايج؟ شو تبكي؟ ان شاء الله خير ان شاء الله. يا اخويا مصطفى لحد ان شاء الله، لحد. مشاركة لبي الشباب، مشاركة. الله يهديك ابو محمد، الله يحفظك. جعفر جاسم ان شاء الله يوم الاحد ان شاء الله. حياكم الله. والله يهديكم ان شاء الله يوم الاحد. ان شاء الله الاحد ان شاء الله. هذا صادق، وين صادق على عقيلي؟ واحد من جماعتنا صادق على عقيلي؟ وين احجز لك مكان خويا؟ حلم عمار وين احجز لك مكان؟ هو احنا بالناصريه مقابلها يا جاي نتظاهر. احنا ما نروح لبغداد، بالناصريه هنا نروح نتظاهر.